الله وبركاته. معكم نور الدين والجزء الثاني من العادي المحترف والأسطورة في الحلقة الثانية. فإن شاء الله نلتقي بأولى فلسطين. فنبدأ. هلا العادي، نعم نعم العادي مصنوع من دائما العادي مصنوع دائما العادي، دائما العادي مصنوع من الله. إن شاء الله ترى نزلت فيديو اليوم، هذا فيديوهين كنت حتى أسوي فيديوهين. هلا okay يلا. لا سبروس سبروس ان شاء الله يكون بالضبط بالضبط ايوه ما شاء الله. نحط البنادي على تلات ابواب بكفي عشان المساحة، لازم نقسم المساحة. بم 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 بم. لا لا لا، ما اسوي اول اشي، ابدا اسوي اشي شوي. okay يا جماعة سويت الاشياء منيحة، لا عادي خلينا خلص. ايش اسوي الافضل عشان ما نحن نقفل الصفحة عشان ما نشوف ولا اشي. لا اول شي لازم بدي اخر اشي، بعدين اسوي اشي كويس. فيا جماعة خلينا نكمل. كل ما كنت اسوي يا جماعة، كنت اظبط واظبط واظبط، فهمتي؟ ما اظبط صوت، اخرب. بم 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 بم. الله العظيم، الله. لا ما ضحك الله يلعن. لا هي اللعبة الله يلعن مطر، بس بالحقيقة لا، عشان الله أكبر الله ليش لا إله إلا الله وش علم محمد رسول الله. نسيت إشي. خنزير ممنوع تيجي، بس أقتلك. أكتب بقوة الهكر. بس دايما ال creative يكون هاكر. أنا هاكر. إن شاء الله تكون سلسلة حلوة. كتير كتير كتير. هاي جو أخيرا. هلا ابدا، هلا هلا ابدا. ني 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 ني. يا رب يطلع حلو يا الله. سكو يا حبيب. بالظبط بالظبط زي ما حكيت. يلا بيم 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 بيم. حط هون. Let's go يا حبيبي. لا ياي ولك يا. هلا نحطها. بي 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 وايس بي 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 وايس بي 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 بي. صار ما بحط بلوتوث وايس. خلاص. ها حسب الله ونعم الوكيل جهود. بم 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 بم. قربت اخلص. مبروك مبروك نور الدين، اول واحد يبني بيت هيك مع وعوج. لا ممكن الناس يسووه. تخيل تخيل الوحيد. والله والله غش لحاله لحاله هيك دايما هيك ماينكرافت دايما هيك دايما هيك. انا يطلع لي دايما دايما دايما. ما شاء الله الله داير شو ما شاء الله. شو نشيل هذا. بم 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 بم. جماعة قربت اخلص اول بيت زفت الطين. لا اتوقع ولا حدا سواه او ولا حدا سواه. شو هذا؟ بخزي هذا، بخزي هذا، بخزي بخزي. والله هذا شو هذا؟ بدي احكي شو هذا؟ بدي احكي شو هذا؟ هون في غلطة. مشكلة هذا. ها؟ ايش؟ ايش؟ يا جماعة بدي احل الموضوع. جماعة والله انا زعلان اقسم بالله. شوف معك بس والله العظيم غش. شكله ما كمل السلسلة. لا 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 لا. ها تقولها حتى تم ادخل كيوب كرافت. لا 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 ما العب ماينكرافت. لا ايش حتى سكني يروح. لا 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 مستحيل. لا جماعة مع السلامة.